صباحة الورد والكادي. هذه جيت ديرتنا بالعيد، وجاي جايها ليلة العيد. الكتاب له انت. جايها ليلة العيد. ومن اصبحت قلت خلني اروح امر الاهل والقرابة. الصفحة كم؟ قلت خلني امر الاهل والقرابة وادق على باب عمتي، لا ما تفتح الباب. غريبة والله منها، ما فتحت الباب الا واحد من الربع متعدي تخابر كلنا جماعة، قال عمتك عند ولدها بتبوك، عند ولدها بتبوك. واول مرة عيد يمر علي وعمتي ما هي عندي بالديره ولا عايد عليها. قلت صبحت بالخير يا عمه، صبحت الورد والكادي، في عيدنا الناس ملتمه من دون العيد وش عادي، في عيدنا الناس ملتمه من دون العيد وش عادي، بيبانة اليوم من صمه ناديت ما جابوا منادي، بيبانة اليوم من صمه ناديت ما جابوا منادي، عديت رجما على قمة وازعج صوت التوجادي، وفكيت من راسي العمه واصبح لها كتفي وسادي، فكيت من راسي العمه واصبح لها كتفي وسادي، والدمع بكمامي الخمه والدمع للشوق ما فادي، عودي لنا اليوم يا عمه من دون العيد وش عاد. الله سلامتك. عليك الله عليك الله عليك.